أما الآن مع الشاعر العقيد سعد دخيل الله السلمي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واسعد الله مساكم بكل خير. أبارك للأستاذ طلال بن ناشر القلاع العالي زواجه، وأقول له ما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. وأسأل الله جل وعلا لنا وله التوفيق والسداد في الدنيا والآخرة، وأسأل الله أن يرزقنا وإياه الحياة السعيدة والذرية الصالحة في الدنيا والجنة في الآخرة. حضرت ملب للدعوة ومبارك للعريس زواجه، ولكم يا ذوي عالي هالمحفل المشرف، ومشارك مشاركة يسيرة، شاهد حضور. فإن كانت تفي بالغرض فبتوفيق من الله، وأنتم هلالوفة وتستاهلونه، وإن كانت دون ذلك فالكمال لله، وأنتم أولى من يعذر. أستعن بالله وأقول: يا الله يا عالم بدد والجلي، يا مالك الملك يا معبود يا والي، كرسي جلالك على عرشك ومتعلي، تحيي وتفنى العباد بشتى الأحوال، لعل عونك وتوفيقك حليف اللي في موقف يحتسب له كل رجال اللي جا مجالي على المنبر، وجا حلي ومشاعري حضرت رجلي وخيالي يا هاجس الشعر. يوم انك عميل لي واليا زهمتك تجي من دون مرسالي، تكفى تجمل ترى الجزلات شف لي، اتعب على طردها بالمال والحالي. تكفى تجمل ترى الجزلات شف لي، اتعب على طردها بالمال والحالي. شرد البيوت النوادر سانهن جلي، طرايف المفردات اللي على بالي يسوقها في القروم اللي يتهيل لي، وانحابها عن مجال الزيلة والقالي فالقرم سلك الحريري تلها تلي، وعلى الرديين والله ما تهيالي. فالقرم سلك الحريري تلها تلي، وعلى الرديين والله ما تهيالي. أبي عليها يبين الوسم والدلي، خص اللي جيت في محفل ذوي عالي. أبي عليها يبين الوسم والدلي، خص اللي جيت في محفل ذوي عالي. محفل زحول تعقد الراي وتحلي، قوم لهم في سنام المجد من زالي الأدعالي. سناد وحيد نمطلي، إخزام خشم الحريب ومزمن القالي. الأدعالي سناد وحيد نمطلي، إخزام خشم الحريب ومزبن الجالي. تفاقت الأرمى وما رميهم هلي، نقالت المشط الأشقر مثل ما قالي. يوم البواريد هندية وعصم اللي قبل الأماني وقبل الوردة التالي. والله ما يجي على ظهري، والله ما يجي، والله ما يجي، والله ما يجي، ما ترد، والله ما ترد. يجمل حالكم، يجمل حالكم، خلاص. والله ما تردني، غني. استاهل تستاهلون الشحن. لا انتوا، لا انتوا، لا انتوا. تفاقت الأرمى وما رميهم هلي، نقلت المشط الأشقر مثل ما قالي. يوم البواريد هندية وعصم اللي قبل الأماني وقبل الواردة التالي. مزاحمة ما تعرف الخوف والذلي، روس العوارف وللعيال عيالي. جيراننا وحددانا قبل ومتلي، أصحابنا من قديم ووقتنا الحالي. جيراننا وحددانا قبل ومتلي، أصحابنا من قديم ووقتنا الحالي. واللي ذكرنا علوم وقتها زلي، يوم الجهل والقبايل حرب وقتالي. ما ضاع منا ولا منهم ولا ملي. جمل الله حالكم، الله يكثر خيركم بيض وجيهكم. واللي ذكرنا علوم وقتها زلي، يوم الجهل والقبايل حرب وقتالي، ما ضاع منا ولا منهم ولا ملي، درهم بدرهم ومكيال بمكيالي. قول هلا ابوي سلم. ابن صدر الحرب. ونعم ونعم. واللي ذكرنا علوم وقتها زلي، يوم الجهل والقبايل حرب وقتالي، ما ضاع منا ولا منهم ولا ملي، درهم بدرهم ومكيال بمكيالي. قول عليها الثبوت وفيه ما زلي، وخير ما يثبت الاقوال الافعالي. سلمت ولا انت. وطلال عالي وكنه ولد عم لي، ولا رفيق زريب العد وموالي، وانا اليوم دعاني جيت لك كلي، له على الرجل درهم من الدرهالي. كفو يا ابو كفو. طلال عالي وكنه ولد عم لي، ولا رفيق زريب العد وموالي، وانا اليوم دعاني جيت لك كلي، له على الرجل درهم وزرفالي. حيثه يرحب لي اجى الضيف ويهلي، سلم الجده ولا لعنه محوالي. له منزل برز بالخفجي ويندلي، مدهل كرام السبال قفاي وقبالي، يزهى طيب النبا وحجاج من فلي، وفزة مقام وتراحيب وتبهلالي، ويزهى صفر الدلال وناعم الزلي، والعود الازرق وحيل سعرها غالي. ما مل من كرمة ضيوفه ولا كلي، وتسخير ما حاشت كفه وما نالي، والمرجلة ما تجي من بارد الظلي، المرجلة ما تجي من بارد الظلي، ألا بنار حطبها عظمة المالي. لا انتبه، المرجلة ما تجي من بارد الظلي، ألا بنار حطبها عظمة المالي، وفعلا يحر السبود اللي بها غلي، وعلى القلوب النظاف أحلى من الحالي. الله الله. وابو بدر حازها بالعزم واحتل مركز من المجد متقدم ومتعالي، ما جات له من فراغ او منسب خلي، من راس ناشي عريب الجد والخالي. وين راح العود؟ وين راح العود؟ وين راح العود؟ ما جات له من فراغ او منسب خلي، من راس ناشي عريب الجد والخالي، شيخ وله بالفخر تاريخ وسجلي، عليه رسم القليع وختم ذي عالي. وطلال شاعر غزير وله ومزلي، أخذ من الشعر قسم فال وعقالي، يفتل وينقض وفتل الصعب ينحلي، ما هم اللي يطوح على الجالي. يا سلام. واستأذنك يا حجاب، استأذنك يا حجاب، انسان تذلي، عند اللزوم اعتبرني من ذوي عالي. سلام عليكم. وانت من ذوي عالي. جمل الله حالك. كفو كفو، وفيت وشرفت، وانت من ذوي عالي وشرف لنا. ووجهك الله يسلم حالك. صح لسانك. لا انتم. الله يسلم الله وجهك، بيض الله وجهك. وجهكم وجهكم الله يكثر خيركم. تعال اجلوي، تعال. تعال اجلوي. كفو كفو والله. نشكر الشاعر العقيد سعد دخيل الله السلمي، نشكره على مشاعره الجياشة.